ناري يا البنات، عاوتاني جيت لهاد الحبس هذا، ما عرفت فين غنمشي وحق الله. عرفتي المرا اللي كتجلس في الدار هي شي وحده مجوجه، انا اختي راني ما مجوجاش. امي شوفي دوك الكلاب اش كيديروا، وامي رايان اش كدير؟ سير حدا امي. واش حداك امي؟ هو واش رايان حداك امي؟ ايوا الدراري صحاب كيكركروا مرته اش كيدير؟ ندير ويفي انا، فهميني، ندير ويفي. هو متعقلي نهار صوبتي الحلوى الخبز يماني مع ريتاج، ديك الحلوى ديال الحبس هو اللي صايبها ماشي انا. كاع سبحان الله كاع اللي تزوجت بهم ضاربين الحبس، الا بات راين هو اللي ما ضاربش الحبس. بات ريتاج ضارب الحبس ولكن برا ماشي في المغرب، وبات امير ضارب الحبس، انا ضاربه الاصلاحية. يعني بات راين هو اللي محترم، لا بات راين كيشرب الشراب. في بحالك هيام كنتي حازي حرية ودابا الله غالب. هيام عاودي لينا دابا على انطونيو كيفاش تلاقيتيه. عاودت لكم على بات ريتاج، نعاود لكم على انطونيو. اوكي اختي. شوفي اختي، انا واحد النهار، فاش تشهرت بديت كنتلعب بالفلوس، بديت نشد في الملايين. oh my God، واحد السعادة. اول خلصه ليا كنت عند بشرى اللي كانت شاده رايان. اول خلصه ليا قالت لي زينب غتشدي 5 المليون. قلت لها زينب ما تقوليهاش الله يرحم باك. قالت لي والله حتى غتشدي 5 المليون. قلت لها زينب عافاك راه 1000 درهم عمري شديتها مجموعة، عافاك ما تقول، قول الحقيقة. قالت لي والله حتى غتشدي 5 المليون. كنت يلا حليت القناة شوية ويدخل لي 5 المليون. مشيت للبنكه كتبان ليا، قلت لها قراي لي انا ما قارياش. قالت لي عندك ها هي 5، طق طق هنا 5 المليون. قالت لي شنو؟ قلت لها اختي خرجي لي، خرجي لي. قالت لي عايشه جمعي راسك. قلت لها خرجي لي 1000 درهم. خرجنا 1000 درهم، مشينا تغدينا بها كاملة طرطقناها. الغد لي عاوتاني خرجت 1000 درهم. المهم ايوا وبديت كنلعب بالملايين، بديت نشد في الملايين البنات. صافي هو يا مسطار ولات مبقاتش من الحازقين. صافي بديت كنشد في الملايين شوية شوية شوية، ويجي ابو ريتاج. جا شي وحده قالت ليه اش كدير انت في الامارات، هي راه ولات بوكو العاقه اكثر منك، سير حط ليها مليون ودخل. وبصح واقيلا تيبان ليا انا بعدا راه كنسالو اكثر من المليون، ولكن واقيلا هو سد التقابي عاد دخل، فهمتي؟ وحط ليا انا مليون باش يسكتني بها. تخيلي مده 4 سنين هو هارب، عطاوني مليون. المهم قلت نشدها بسم الله. ايوا دخل، حيت هو كان recherché. ايوا دخل المغرب، وبقات عيطات ليا لواحد الباترونه ديال خالته، ديك العورة اللي دايرها، اللي دايرة مضادل، هذيك اللي كانت كتخيط سليبات متقوبين، ودابا ولات عندها قناة. هذيك واحد العورة خالته عيطت ليا قالت لي حب قلبك جاي. قلت لها يمشي قود لاحني سمح فيا. قالت لي راه حط لك الفلوس في المحكمة. قلت لها ملي حط الفلوس راه مزيان صافي. قالت لي راه وراه الرجال عيبنا واحد، واش بغيتيه في الامارات يكفت راه ضروري يمشي مع شي وحده. قلت لها خاني وانا مرتو، انا عمري خنتو. بنت الحرام بدات تترطب فيا، ولا راه الرجال مجوجين وكيخونوا، اما هو راه ما كنتيش معاه ضروري غيمشي مع شي وحده. وبدات ديك الخالتو كترطب كترطب، المهم رداتو ليا عسل في عيني هو ود القاف. ايوا غا جا عيط ليه وتلاقينا في واحد البلاصة. ومشيت كنجري حفيانه وتعانقنا ودرنا السكس الايضا. شوية السيد خرج، ما عرفت فين مشى، عاوتاني رجع بقى جالس معايا، والقنوات دخلوا الباترونات، دوك المكبوتات ديال اوروبا، دوك اللي تيصبروا سليبات وتيشدوا العيالات تيخريوهم في اوروبا، هادوك بقاو عليه كيمدحوا فيه. وانا نديك لاوروبا، وحده كتقول لي انا وهي ما دات هي الوراق ما عندهاش، هي كانت كتغسل الترامي ديال الشارفات في اوروبا. المهم وبقات عليه انا غنديك لاوروبا، انا غندير لك، غنفعل لك. السيد بدا تيطلع تيتبربص، حيت السيد باغي غير يصوفي راسو. السيد بدا تيتبربص شويه، انا كنجبد فلوس، كنمشيو نجيبو انا وياه الحشيش والكوكايين، تنفحو تنشربو، مقودين السوايع. كاين الحب الاخر، انا عندي الحب واقيلا هو الشراب، حيت البنات انا كنت مريضه، فهمتي؟ الراجل une fois يشرب معاك عطلقي. ايوا صافي البنات، بديت تنشربو انا وياه، تنديرو l'exta. عيط لواحد صاحبو سميتو بيدرو، درنا معاه l'exta. شوية واحد النهار هذيك الشارفه اللي قالت لي نديك اوروبا، وواقيلا خوا بها، خدم، قال لها صيفطي ليا، صيفطات ليه الفلوس ويخوي بها، وهي تحط ال audio ديالو تيقول ليها انا غنمشي عند عايشه غير باش نتشهر عندي انا، وانا نسمعو ونقول ليه سير تقود. صافي، بلاتي بلاتي بقاو معايا. سمعتوا البنات؟ ايوا صافي، قلت ليه سير في حالك، مشى في حالو. عيطت لي واحد السيدة سميتها نعيمه، راكم عارفينها، عيطت لي قالت لي فين ça va بخير. كنا كنمشيو انا وياها عندها، تنجلسو عندها وداك الشيء، وديما كنضارب، ديما تنبكي، ديما مخاصمة انا وياه. قالت لي شنو بان لك سيري فوجي في مراكش، قالت لي نديك عند واحد صاحبتي. ناضوا هذوك الباترونات اللي دايرين بيا، حيت انا كانوا معايا الباترونات وكانوا الباترونات اللي ضدي، المهم كلهم باترونات. ايوا وقالت لي غادي نصيفطوكم ورايا، نبقاو معايا. سمعتو؟ ايوا قالوا لي سيري لمراكش، مشيت لمراكش. صافي انا كنلعب بالملايين، عندي الفلوس. قالوا لي سيري لمراكش، وانا ديما شاربه، ديما ما كنسحاش واخا عندي فلوس، حيت كنت بليه. مشيت لمراكش، مشيت عند واحد السيدة، هما صيفطوني الباترونه، صيفطتني عند واحد الباترونه. دخلت لدارها، جبت قراعي، بديت نشرب في دارها شوية. قالت لي غنديك عند واحد الباترونه واحدة اخرى، هما كبر مني، عندها ديك 50 عام 40 عام دوك الباترونات. مشيت عند واحد الباترونه عندها دار وكتكري الديور، جلست مع ديك الباترونه، تجمعنا حدا 4 ديال الباترونات. كناكلو، درنا الحوت، وحده صيفطات ليا الماكلة داكشي ديال العراسات، كلينا شوية. ديك الباترونه جا عندها واحد السيد خدام عندها كيجفف لها ويغسل لها المواعن، هو انطونيو اللي مجوجه به انا دابا. جا داك السيد كان كيضرب لها الجفاف، قالت ليه سير جيب هيام. جا عندي بالموتور، قال لي السلام، قلت له عليكم السلام. قال لي طلعي، قلت لي فين؟ قال لي فوق الموتور. قلت لي واش انت ça va؟ قلت لي واش عارف راسك معاه من؟ قال لي شكون انت؟ قلت لي انا هيام ستار. قلت لي سير عند الباترونه ديالك قول لها تصيفط لي طوموبيل. هي تقول لي ديك الباترونه اللي معايا، قالت لي غير زيدي زيدي نمشيو على رجلينا، راه كتسكن هنايا ديك الباترونه. مشينا دخلنا، السلام كي دايرة لاباس، جلسنا. هذاك اللي قال لي طلعي في الموتور تيسخر لينا، الا بغينا شي حاجة تيجيبها لينا، بغات هي شي حاجة. شوية كتقول ليه جفف، حك الحمام، دير غسل. ديك الساعة هو مسكين تيحك في الحمام وتيجفف. شوية وانا ندير فيها. مع ديك الساعة انا اصلا جاية سكرانه، ضربه جوج قراعي ديال الفودكا، جاية شوية وانا جلست وانا ندير فيها تنكمي glamour وكنشرب جوج قراعي ديال الفودكا. درت هاه، بان ليا كيحك في الحمام، وانا نقول شو راجل بحال هذا يخرج يحك ليا غير الحمامات.